نحن الآن في النجف الأشرف، منطقة بحر النجف، وبالتحديد في قرية الرهيم. سنتعرف اليوم على أهم المشاريع الإنتاجية التابعة للعتبة العلوية المقدسة بمساحة أكثر من 8000 دونم. فدك للإنتاج الزراعي والحيواني. فدك اسم رائع جدا، وفدك أمل. لمشروع فدك أهمية بالغة سنتعرف عليها من خلال هذه الرحلة. الهدف الرئيسي اللي دائما أنا أكد عليه هو توفير فرص عمل لإنقاذ المجتمع مما هو فيه. ماذا يتضمن المشروع؟ وما هي أهم خطوطه الإنتاجية؟ الخطة تتكون من عدة محاور. المحور الأول هو محور زراعة النخيل. المحور الثاني هو محور البستنة. المحور الثالث هو محور زراعة الخضر بنوعها المحمية في الشتاء والمكشوفة في الصيف. والمحور الأخير هو محور الحيوانات وتربية الحيوانات بصنفيها الأبقار والأغنام والطيور اللي هي الدواجن. هذا المشروع يتضمن خطوط إنتاج، منها الإنتاج الحيواني والإنتاج الزراعي. بالنسبة للإنتاج الحيواني يشتغل على إنتاج الأغنام، تربية الأمهات لأجل إنتاج الحملان. هذه الحملان تتحول من بعد الإنتاج مرحلة إنتاج في وقت معين. الذكور تتحول إلى الذباحة للجزر، والإناث ترجع مع الأمهات حتى يكمل قطيع جديد. أما الأبقار فخط الإنتاج اللي بيها هو إنتاج الحليب، وكذلك التربية للولادات الخاصة بالأبقار للذكور والإناث. بالنسبة للإنتاج النباتي اللي موجود بمزرعة فدك ينقسم إلى 3 محاور، اللي هو إنتاج الفاكهة وإنتاج الخضر وإنتاج المحاصيل العلفية. بالنسبة للمحاصيل العلفية هي الهدف من زراعتها لأجل أن نوفر أعلاف بشكل ذاتي للإنتاج الحيواني. في وسط هذه المناطق الصحراوية كيف عالجتم موضوع الري؟ وضعنا خطة رئيسية لموضوع السقي، اللي هو من أهم الأشياء يجب أنه تدرس لنجاح أي مزرعة. لاحظنا بأنه الآبار اللي موجودة في فدك بحمد من الله وشكره أنه آبار كانت مياهها حلوة صالحة للزراعة، فبدأنا بتنظيم حركة الري في داخل فدك. بدينا على خطة باستخدام تقنيات الحديثة طبعا بالرش، اللي هي الري بالمحوريات، المرشات المحورية، وحاليا اكو خطة دخول على المرشات الخطية، إضافة إلى استعمال المرشات الثابتة للمحاصيل العلف الأخضر. التوجه الحقيقي في فدك أنه تدخل تقنية كبيرة في موضوع السقي والري وموضوع المكائن والمعدات اللازمة اللي تقلل من الوقت وتزيد من الإنتاجية وتزيد كذلك من إنتاجية الدونم الواحد لكي تستغل الأرض بشكل صحيح. سنتعرف الآن على تفاصيل مهمة تخص هذا المشروع المهم. هل تشمل الخطة إنتاج الأسماك؟ طبعا من بدينا في فكرة البحيرات نشأت موضوع تربية الأسماك، انضافت إلى فدك في هذه المرحلة. وحاليا جاء ندخل على مشروع إنتاج الأسماك، اللي هي نستغل بها البحيرات اللي تم إنشائها كخزانات ماء. والسبب إنشاء هذه البحيرات الصناعية هي وجود عين ناضحة داخل المشروع تدعى بعين الإمام الرضا سلام الله عليه، اللي من عندها كان أول خزان ماء أرضي وامتد من عند نهر بمسافة 2225 متر طول، اللي على جانبه راح تكون على ضفافه بستانين، بستان باسم السيدة الزهراء سلام الله عليها وبستان آخر باسم الإمام علي سلام الله عليه. كل بستان تقريبا مساحته راح تكون بال 300 دونم. هذا البساتين
يعني راح تزرع بأنواع وأصناف مختلفة من النخيل. ما هو الغرض من زراعة المحاصيل العلفية؟ وكم تبلغ مساحة زراعتها؟ الآن تقريبا احنا في فدك بحدود 1500 إلى 1600 دونم من المحاصيل العلفية اللي هي تتمثل بالحنطة والشعير والجت. زراعتنا لهاي المحاصيل في بعض الأحيان نستغلها في الإنتاج، وفي بعض الأحيان تكون هدف لاستصلاح التربة. هل للمشاتل مساحة في هذا المشروع؟ واحدة من الخطط الإنتاجية أنه أنشأنا مشتل مركزي بمساحة 50 دونم. هذا المشتل راح يتضمن إنتاج شتلات الفاكهة، وكذلك إنتاج الشتلات الخاصة بمصدات الرياح والزينة، إضافة إلى عمل مشروع لإنتاج أزهار القطف. مع ارتباط اسم فدك بالنخيل، كيف نظرتم لهذا الموضوع؟ أهداف كبيرة جدا، وخاصة في موضوع النخيل، لأنه فدك هي عنوان للنخيل في عمق التاريخ. فبدينا بإعداد وإنشاء بساتين النخيل في المزرعة، تبدأ حسب الأصناف اللي هي متنوعة بالنخيل على مساحات واسعة. كذلك تكون متداخلة معها أشجار الفاكهة النفضية والمستديمة، إضافة إلى مشروع إنتاج المحاصيل الخضر. هل تقتصر فدك على الإنتاج الحيواني والنباتي فقط؟ في أول زيارة إلى فدك فكرنا بالعائلة النجفية، وتفتقر إلى أماكن ترفيهية، فاعتبرنا هذا المكان بالرغم من بعده بحدود 40 كيلومتر عن مركز المدينة، ولكن هي منطقة مفتوحة جميلة جدا، بها أجواء طيبة في كل موسم السنة. لذلك فكرنا بإنشاء واحة اللي الآن اللي هي المكان المناسب لاستقبال العوائل بها، ووصلت مراحلها النهائية. استراحة للعوائل النجفية، عندنا جزئين من الاستراحات. أكو استراحات تكون بها مواقع خضراء فقط، الاستراحات الأخرى هي تكون على مرتفعات، إضافة إلى استراحات النوع الثالث اللي هي على ضفاف أنهر أو بحيرات. كيف تنظرون إلى فدك؟ وماذا تمثل للعتبة العلوية المقدسة؟ ففدك هو الجانب المضيء اللي راح نشير به إلى موضوع إمكانية النجاح في الزراعة بعون من الله تعالى. فدك هي المشروع اللي راح يكون عبارة عن مشروع مدينة زراعية متكاملة تلم جميع ما يخص الإنتاج الزراعي والحيواني بكل أنواعه وأصنافه. بالنسبة لمشروع فدك، التطوير به مستمر والجهد به متضافرة، وسبب استمرار تطوير هذا المشروع واستدامته إن شاء الله راح يكون هو بدعم من الأمانة العامة المتمثلة بالسيد الأمين العام المحترم وأعضاء مجلس الإدارة، كذلك دعم الإخوان زملائنا في العمل، رؤساء الأقسام ومن يعملون تحت أيديهم لأجل إنماء هذا المشروع وتطويره بالشكل النموذجي اللائق باسم العتبة العلوية المقدسة. نسأل الله التوفيق لجميع الأخوة العاملين في هذا المكان، ولكل من يقدم الدعم والإسناد لهذا المكان إن شاء الله. من خلال مشروع فدك وغيره من المشاريع التي هي في بالغ الأهمية، تسعى العتبة العلوية لرفد السوق المحلية بالإنتاج الوطني وبأسعار تنافسية، بالإضافة لتوفير فرص عمل لاستثمار الطاقات الشبابية.